سيمفونية التشخير عند الأزواج. الكثير من الزوجات تشتكي من شخير زوجها أثناء النوم. هل من الممكن أنه يكون هذا أحد أسباب الفراغ العاطفي بين الزوجين مثلا؟ ممكن. خلينا نعرف الإجابة، وللحديث أكثر عن الموضوع حتكون معانا الدكتورة زهرة المعبي من جدة. أهلا وسهلا فيك يا دكتورة. دكتورة زهرة حياك، تسمعيني؟ ايوه سامعاك يا قمر. اهلا وسهلا فيكي، منورتنا يا دكتوره. يسعدك، ربي يخليك ان شاء الله. دكتوره، بنتكلم عن الشخير الازواج وعلاقته، زي ما احنا نوهنا بعنوان الفقره انه هو ممكن يكون له تاثير من الناحيه العاطفيه بين الازواج، صح؟ لا، ما له علاقه نهائي، مره نهائيا. حلو. ايش سببه؟ لانه الزوجه لابد ان تتقبل زوجها كما هو، وهو كذلك الامر لابد ان يتقبل زوجته كما هي. وما هذا الشخير الا يعني اقول لك قد يكون عيب في يعني في الانف او في اللحميه او عنده لوز او هي كذلك الامر، فما له علاقه بالناحيه العاطفيه. لانه احيانا يعني انا ابغى اقول لك على حاجه، الزوجه التي تحب زوجها تحبه كما هو، يعني حتى شخيره زي ما قلت لك ممكن تعتبره سيمفونية، ممكن تعتبره حاجة جميلة، ممكن تعتبره لحن وعزف منفرد، يعني ما تنزعج يا دكتورة. نعم. عموما دكتورة بقول لك أكيد إنه ممكن يكون في انزعاج، ممكن يكون يعني الزوجة بتعاني من ذا الموضوع برغم حبها لزوجها. بس خليني أستأذنك والمشاهدين ونطلع لهذا الاستطلاع ونشوف رأي الناس في موضوع التشخير. تفضل. يشخر احيانا يعني خاصه ما يكون تعبان. طيب وهل الشخير مزعج لدرجه ما يخليك تنامي ولا ممكن بتنامي؟ يا احيانا ما اقدر انام واحيانا اقدر انام. طيب حسب مع الشخير احيانا يكون مره عالي طبعا. طيب ايش بتسوي عشان يوقف الصوت؟ بتتصحي ولا تسلي امرك لله وتنامي؟ والله انا احاول نقلب المخده واحيانا اسلم امري لله وانام. ممتاز. حابه تسالي الدكتور اللي معانا في الحلقه سؤال؟ ايوه، يعني ايش علاج الشخير يعني؟ سؤالنا عن الشخير، هل زوجك بيشخر؟ ايوه. طيب ايش الحل في نظرك؟ ايش بتعملي عشان يوقف الشخير؟ والله اول شيء احاول معاه اني اوقف الشخير، ما نفع برمي المخدة والله ارمي المخدة عشان اوقف الشخير لانه من جد ازعاج الشخير. سؤالنا عن شخير الزوج، زوجك بيشخر؟ الله اكبر، قنابل. طيب ايش الحل؟ ايش بتعملي عشان يوقف الشخير؟ ما في شخير، انت سيبي الغرفه لي واطلعي برا الصاله، غرفه ثانيه، روحي الصالون نامي، خلاص سيبي الغرفه. والله الشخير هذا هو طبعا عشان يكون حد تعبان مرض، هذا يكون في الشخير. والواحد لازم اول شيء السمنه العاليه، اللي مخده، النوم كيف يكون نايم، كيف في ناس تنام اي فيها. فالواحد يكون يعني من البدايه يحصن نفسه، يقرا قران، يصلي. الصلاه اول شيء، الاسترخاء في الصلاه يجيب راحه نفسيه، شايفه؟ ف والباقي توكل على الله. هل زوجك يشخر؟ في حالة واحدة يشخر إذا كان رقبته معوجة. أسحب المخدة شوية. ما يحس خلاص يروح. أيوة. عدنا لكم أكيد أعزائي المشاهدين بعد هذا الاستطلاع. معنا الدكتورة زهرة المعبي. دكتورة تفضلي. ايوه، شفت الاراء يعني كلهم مزعوجين من موضوع الشخير، ما حد قال اذا زوجي شخر انا اكون سعيده. هذه وجهات نظر، انت ما اخذتي القاعده الكامله، انت اخذتي نموذج واحد ولا اثنين ولا ثلاثه، برضه ما يعني انه الاغلبيه بهذا الشكل. وانا اضرب لك مثال على ذلك. انا اعتقد في فتره من الفترات كنا ضيوف عند ناس يعني في بلد يعني مو مدينه جده. نعم. يعني بالاحرى اقول لك كنا في مكه، وكنا يعني مجموعه يعني عوائل في بعضها. حلو. وكان في ناس يعرفوا انه زوج الحرمه هذه يشخر بصوت عالي بالمره. فهم حبوا انهم يطلعوا الدور العلوي ونحن قاعدين تحت، يمكن يعني مجموعه من العوائل. فالرجال يشخر صوته واصل عندنا لاخر الممر،
وبعدين طبعا كنت ما انزعجنا، نحن قمنا اتوضينا نزلنا نصلي صلاه القيام في الحرم. وصلينا الفجر بعدين طلعنا نفطر. الا البذوره بيلعبوا ما ادري، امه بتقول لهم اسكتوا اسكتوا، ابوكم طول الليل ما نام، ما عرف ينام. واحنا نضحك ضحك. قاموا اللي فوق اللي كانوا فوق والنازلين قاموا ايش قالوا؟ الشخير وصلنا لفوق. ايوه انتوا صار لكم اللي احنا نعرف الهرجه، عشان كده احنا طلعنا فوق عشان الصوت واصل لين عندنا، ما عرفنا ان اضطرينا ننزل الحرم. هذا ان دل يدل على نشوف الاريحيه للزوجه كيف كانت مره سعيده ومبسوطه. ايش في يعني يشخر تقول عادي. ممكن المرأة بطريقتها يعني عشيرته تصلح له رقبته، تعدل له المخدة. صحيح. إذا عنده عيب خلقي ممكن تحثه على إنه يروح مثلا يراجع الدكتور أنف وأذن وحنجرة، يمكن عنده اعوجاج، يمكن عنده لوز، يمكن عنده لحمية، ما تعرف إيش بالضبط. صح. فهي وهو نايم يعني تميل رقبته على الجهة الثانية، تعدل نومته. طيب يا دكتورة، ما يعتبر نوع من الإحراج إنه الزوجة تطلب زوجها إنه يراجع الطبيب يشوف إيش المشكلة، وإذا لها حل أو علاج معين ممكن يستخدمه، ما فيها إحراج؟ لا أو ممكن الزوج ياخذ إنه على خاطره مثلا إنه هي مزعوجة منه؟ لا ما ياخذ على خاطره، هي في مصلحته. يعني هي بالعكس، هي لما يعني هي متقبلته كما هو. نعم. هي ما رفضت وضعه، لكن ممكن بالتفاهم تقول له ترى هو افضل لك عشان لا ينشف ريقك، عشان لا تشرق وانت نايم. صحيح. عشان يعني ممكن تجيب له اي سبب من الاسباب انه يروح يراجع الدكتور. نعم. وبعدين يعني هي لها برضه مطلق الحريه انها ياتي تواصل نومها معايا، اما ممكن تروح غرفه ثانيه. لكن على الغالب الزوجات يعني خلاص يمكن اخذوا على هذا الوضع، خاصه اللي متزوجين يعني من زمان. صحيح. يقول لك هذا طبعه خلاص، يعني انا ما حغيره. لكن برضهم حريصين، يعني كانه ولدها الان لو هو نايم ويشخر ما بدها تعدل من نومته. صحيح. ما بدها تعدل من رقبته، ما تصلح له المخده الا ما في التعديله هذه ممكن يروح الشخير. واحدة بتحكيني يا دكتورة انه اذا ما سمعت يعني انه زوجها بدأ يشخر هي ما تقدر تدخل في النومة، يعني تفضل صاحية عليه. صار عندها ارتباط شرطي. صحيح. ايوه صار عندها ارتباط شرطي انه هذا يعني خلاص دخل في عمق النوم. نعم. ما دام دخل في عمق النوم هي اطمنت عليه ونامت. سبحان الله، شفتي؟ فمعناته ما هو ازعاج، مو دائما يعني يكون الشخير ازعاج. فيعني انا اقول على حسب نفسيه المراه وعلى حسب استعدادها والعلاقه اللي بينهم. لو كانت علاقه حب وفعلا تنظر له بنظره انها يعني حاجه طبيعيه وعاديه، ترى ما فيها اي شيء. دكتوره، حضرتك ذكرتي يعني انه تعتبري انت شخير الزوج انه هو ممكن يكون مزيكا، موسيقى ممكن تطرب الزوجه، يعني هل فعلا انت ما بتنزعجي من الموضوع؟ لا ما انزعج نهائي ما انزعج. طيب الا اذا يعني في حالات يعني مرة يعني يكون الرجال مرهق تعبان، هذا فعلا يبان انه الصوت مو طبيعي. فهي يعني الزوجة قلت لك بنفسها تستطيع انها يعني تتغلب على هذا الشيء. وبعدين في لصق الان يباع في الصيدلية، يتحط على الانف، بتوسع المنطقة هذه اللي هي بين الحجاب وبين العروتين حقت الانف. حلو. ويتنفس طبيعي زي الفل، وتمنع موضوع الشخير، وفي نفس الوقت كمان ما تضايق الرجال. صحيح. وطبعا يعني اسباب الشخير كثيره لو نبي نتكلم عنها، من ضمنها السمنه، من ضمنها مشاكل الجهاز التنفسي. صحيح. دكتوره. فانه بغض النظر عن اسبابها، اذا كان في رغبه طبعا في العلاج، اذا كانت حاله مرضيه او غيرها، تقبل الزوجه لزوجها في هذه المرحله. نعم. اسمحي لي، قد تكون الزوجه هي اللي تشخر، قد تكون الزوجه هي اللي تشخر وزوجها هو اللي بيتحملها. وياما ناس نحن كنا مع بعض، خاصة في سفر مكة مدينة ما مش عارفة أي بلد تروحيها، وإحنا والله العظيم مع صحباتنا يشخروا. واحدة يومها كده إحنا كنا في المدينة في قالت يا جماعة أنا والله ما عرفت أنام من شخيركم. ونحن نشخر والله العظيم نحن ما نشخر، إحنا كنا أكثر من واحدة، يعني إحنا جيناهم يعني جينا عليهم. أيوة. وهي نايمة بالصدفة وتشخر، والله العظيم إني صورتها. صورتها فيديو
وهي تشخر، ولين صحيت شوفي مين اللي شخر، احنا ولا انت؟ قامت بنتها تدافع عنها تقول لا ماما عشانها تعبانه. قلت اجل نعم. اذا معناته فعلا الانسان في حاله التعب، ممكن في حاله إنه يصدر الارهاق منه. ممكن يشخر، وهذا من ضمن الاسباب. اذا انا ما اقول انه يوميا، ولا اقول على طول، ولا اقول في كل الحالات. قد يكون الرجال مرهق وتعبان واشتغل كثير او سهر كثير، ما تعرف ايش ظروفه فبيشخر. هي ساعتها تعرف انه فعلا من ارهاقه او تعبه هو كده، وهو كذلك الامر طبعا لازم برضه يعذرها. نعم. يعني ليش الزوجة اللي مرتبط تشخر- موضوع الشخير أو الانزعاج من الشخير دائما من المرأة ضد الرجل، بما أنه حضرتك بتقولي أنه في كثير من السيدات بيعانوا مثلا من شيء اسمه شخير. نعم. ليه دائما مرتبط أنه الزوجة هي اللي منزعجة من زوجها والزوج ما بينزعج من مراته؟ لانه الرجال يستحي يتكلم ويفك فمه يقول زوجتي تشخر. نعم. والله هذا يعني على الغالب هو كده اللي بيصير. لكن الزوجة اسم الله عليها عادي، حتى لو ولد شخط تقول له طالع لابوه عادي عادي جدا وما يهمها. لكن الرجل يخجل. ما اعتقد انه الرجل هذا الحاجز اللي هو الخاص، نعم. والشخصي، ولا الشيء اللي ما يخرج برا غرفة النوم. صحيح. فما يتكلم. صحيح. لكن المرأة عادي عندها. دكتورة تأيديني أو لا، يمكن انزعاج المرأة من شخير زوجها هي من مشاكل بداية الزواج وبعدين راح تنحل وتتعود بإذن الله. لا هي شوفي ما تجيب مشاكل. هي أبدا إزعاج. هو إزعاج. أحيانا إذا هي فعلا تبغى تنام وما قدرت تنام، يعني هي تستخدم أي وسيلة من الوسائل، تحط مخدة على راسها، تخرج برا الغرفة، تعمل أي حاجة أو أي حركة، وتحاول إنها تنوم نفسها يعني وتلغي. يعني شوف هو يعني وتكوين الإنسان يستطيع إنه يتقبل الشيء كما هو. يعني نحن حتى احيانا في بعض الاستشارات كده نقول لهم اي اصوات حواليكم تسمعوها حاولي انك انت تلغيها وما تسمعيها، خليكي معايا، ركزي معايا. فهي تركز على انها خلاص تبغى تنام، وانها تستجلب النوم والاحلام السعيده، وتقري وردها وتقرا ايات قرانيه وحاجات زي كده، تلاقي نفسها بالسلامه خلاص نعست ونامت. شكرا لك دكتورة زهرة المعبي، من جد يديك العافية أكيد على هذا الحوار الشيق. وزي ما دائما بنقول إنه هي مسألة حب وود وانسجام، وأعديله ويعديله، في النهاية الحياة صح. بتمشي، والله لا يجيب مشاكل ولا إزعاج بينهم يا رب. شكرا لك يا دكتورة. أعزائي